عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا فيكم صبايا، وأهلا وسهلا بكل المتابعين. ورجعنا لكم بفيديو جديد. إن شاء الله رح نحضر معكم طريقة عمل حلاوة الجبن. يلا نشوف الطريقة ونشوف المقادير. عندي هون كاسة سكر، رح ضيف كمان كاسة مي. رح شغل عليهم النار، بدي أحركهم لحتى يذوب عندي السكر. أول ما يذوب السكر رح أوطي الغاز. عندي هون 3/4 كاسة سميد ناعم وربع الكاسة سميد وسط. رح أنزل السميد بالتدريج وأحرك. هون وطيت النار على أوطى عيار. رح أنزله بهي الطريقة هيك بالتدريج لحتى ما يصير عندي كتل. رح أستمر بالتحريك لحتى يصير عندي القوام تقيل. أول ما يصير عندي القوام هيك، عندي هون 500 جرام من جبنة الموزاريلا. كل حبة بيطلع هي وزنها 125 جرام. هذا القوام السميد اللي بدي اياه. كمان رح انزل جبنة الموزاريلا بالتدريج. رح اقطعها هيك بهذا الشكل واحرك. مثل ما قلت لكم كمان انا النار عندي ما لازم تكون عالية عليهم ابدا. رح استمر بالتحريك لحتى تذوب عندي الجبنة. شوفوا قوامها شلون طلع مع الجبنة. بدي اضيف لها هلا تقريبا معلقتين كبار من ماء الزهر. وفي نقطة مهمة، لازم تتأكدوا انه يكون نوعية السميد عندكم منيحة. احيانا بيكون نوعية السميد مو منيحة، بتضل حلاوة الجبن مثل المي قد ما حطينا لها جبنة. رح ارجع احركهم مع ماء الزهر لحتى يصير عندي القوام مثل العجينة. للحشوة بحتاج لترين من الحليب. اول ما يغلي عندي الحليب رح اضيف لهم معلقتين من الخل، وبس يفصل عندي الحليب عن المي رح اقلبهم نصفي ورح يطلعوا عندي بهذا الشكل. رح احتاج لعلبة مسكربون. فيكم تستبدلوا المسكربون بعلبة قشطة بوك او اي قشطة متواجدة عندكم. رح اخلط هلا الحليب مع علبة المسكربون. هيك صارت هلا عندي جاهزة الحشوة. بحتاج لكيس نظيف. رح اضيف على الكيس معلقة كبيرة من الماء الزهر، او معلقة كبيرة من القطر، او معلقة صغيرة من السمنة اللي متوفر عندكم بتضيفوه. هلا بدي افرد العجينة اللي حضرتها، عجينة حلاوة الجبن. بدي اقسم العجينة لنصين. رح افردها على الكيس. تقدري تفرديها بايدك او بتفرديها بالشوبك. وطبعا السماك اللي بتحبوها بتعملوها. انا ما بدي اياها لا تطلع عندي كتير رقيقة ولا تطلع عندي كتير سميكة. بدي يكون سماكتها تكون متوسطة. انا فردت العجينة بهذا الشكل. رح اضيف هلا الحشوة كمان. طبعا الحشوة اللي بتحبوها، الكمية اللي بدكم اياها بتقدروا تحشوا. رح اقلب الكيس بهذا الشكل.
رح أقطع بالسكينة. هيك صارت عندي أول قطعة جاهزة. طبعا حلاوة الجبن بتكون سخنة. رح أخذها على صينية، أصفها بصينية ورح كمل هلأ باقي الكمية. هي كمية كل حلاوة الجبن. صارت هلأ عندي جاهزة. رح أغلفها بكيس وأحطها بالبراد أقل شي ساعتين 3 لحتى يصير عندي القوام متماسك. بعد 3 ساعات طالعتها ورح أبلش أقطعها بهذا الشكل. طبعا انتو شلون بتحبوا بتقطعوها. رح أزينها بالفستق المطحون. طبعا أنا حطيت كاسة السكر. صارت عندي حلاوتها كتير طيبة. رح أحضر هلأ القطر. هيك صارت عندي جاهزة كل كمية حلاوة الجبن. والقطر اللي بحبها تكون حلاوتها أكتر من هيك بضيف لها قطر. رح أحتاج للقطر كاسة من السكر كبيرة. رح أضيف 3/4 كاسة مي ورح أكمل ربع الكاسة بماء الزهر، طبعا حسب الرغبة. أنا بحب يكون ماء الزهر للقطر كتير طعمته زاهرة، رح يعطينا طعم كتير طيبة. رح أضيف ربع كاسة ماء الزهر ورح أتركن لحتى يدوب عندي السكر. أول ما يدوب رح أضيف عليهن عصرة ليمونة، يعني تقريبا معلقة صغيرة من عصير الليمون. بتقدروا تستبدلوا عصير الليمون بربع معلقة صغيرة من ملح الليمون. رح أتركن عندي هون يغلوا تقريبا 10 دقايق. هيك بعد 10 دقايق صار عندي القطر جاهز. رح أتركه لحتى يبرد. بعد ما يبرد بضيفه فوق حلاوة الجبن. وهيك صارت عندي جاهزة كل كمية حلاوة الجبن. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو وعجبتكم طريقة التحضير، ولا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. وأهلا وسهلا فيكم، صحتين وعافية.